انا العالم النظر ديالي كنشوف الاشتراك في المغرب ديالنا على فلوس. هادشي اللي كنشوف الاشتراك ديالنا مغير كيشترك على فلوس، ماشي يشترك باش يغير ولا شي حاجه، كامله كيشتركوا على فلوس ديالو. وبحال دائما كيكذبوا بحال دائما نعدلوا نعملوا لكم نفعلوا لكم، ما كنشوفوا ما كيعدلوا ما والو، كيزيدوا يدخلوا لنا الحاجه اللي كنتبلاو بها. الهيروين هما الدراري ضايعين بالهيروين، ما شفنا حتى حاجه تبدلت، كلشي كيزيدوا للقدام، الحاجه اللي مقوده كتزيد للقدام. حنا خدماني ردماني والو، كلشي كيدور وكيسعى وكيزرع. قطاع الشغل حنا ندورو نشوفو دابا نخرجو ندورو الدوره والكاميرا ديال كلشي ونشوفو بنادم اللي خدام ولا ما خدامش. غنجبرو النص كبير ما خدامش، النص كبير الطبري كيخدم 2 دراهم 3 دراهم، وما ولادهم هادو اللي كيقولوا كيخدموا ولادهم ما نعرف باين كيديوهم محامين. اي مدارس دابا المدارس كان النص كبير كتجبر فيهم، النص كبير كاع كيوقف في حدا البيبان ديال المدارس كيطلعوهم من الحاج. علاش كتبقى في حدا الباب المدرسه كتعمل الفوضى؟ وداخل هو يقرا باش ما يعملش شي فوضى. ايوا كيدخل كتقول له استاذ ما جبتي شي كتب خرج عليا. شنو هذا؟ ما كاين حتى نظره ديالك، كلشي زيرو في المغرب اخاو ديالي.